بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر أعطاني إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. قال ابن عباس: ولد إسماعيل لإبراهيم وهو ابن 99 سنة، وولد إسحاق وهو ابن 112 سنة. وقال سعيد بن جبير: بشر إبراهيم بإسحاق وهو ابن 117 سنة. رب اجعلني مقيم الصلاة، يعني ممن يقيم الصلاة بأركانها ويحافظ عليها، ومن ذريتي، يعني اجعل من ذريتي من يقيمون الصلاة. ربنا وتقبل دعاء، أي عملي وعبادتي. سمى العبادة دعاء، وجاء في الحديث: الدعاء مخ العبادة. وقيل معناه: استجب دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي. فإن قيل: كيف استغفر لوالديه وهما غير مؤمنين؟ قيل: قد قيل إن أمه أسلمت، وقيل أراد إن أسلما وتابا، وقيل قال ذلك قبل أن يتبين له أمر أبيه. وقد بين الله تعالى عذر خليله صلى الله عليه وسلم في استغفاره لأبيه في سورة التوبة: وللمؤمنين، أي يغفر للمؤمنين كلهم يوم يقوم الحساب، أي يبدو ويظهر. وقيل أراد يوم يقوم الناس للحساب، فاكتفى بذكر الحساب لكونه مفهوما. قوله عز وجل: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. الغفلة معنى يمنع الإنسان من الوقوف على حقيقة الأمور، والآية لتسلية المظلوم وتهديد الظالم. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، أي لا تغمض من هول ما ترى في ذلك اليوم. وقيل ترتفع وتزول عن أماكنها مهطعين. قال قتادة: مسرعين. قال سعيد بن جبير: الإهطاع النسلان كعدو الذئب. وقال مجاهد: مديم النظر. ومعنى الإهطاع أنهم لا يلتفتون يمينا ولا شمالا، ولا يعرفون مواطن أقدامهم. مقنعي رؤوسهم، أي رافعي رؤوسهم. قال القتيبي: المقنع الذي يرفع رأسه ويقبل ببصره على ما بين يديه. وقال الحسن: وجوه الناس يوم القيامة إلى السماء، لا ينظر أحد إلى أحد، لا يرتد إليهم طرفهم، أي لا ترجع إليهم أبصارهم من شدة النظر، وهي شاخصة قد شغلهم ما بين أيديهم. وأفئدتهم هواء، أي خالية. قال قتادة: خرجت قلوبهم عن صدورهم فصارت في حناجرهم، لا تخرج من أفواههم ولا تعود إلى أماكنها، فالأفئدة هواء لا شيء فيها، ومنه سمي ما بين السماء والأرض هواء لخلوه. وقيل خالية لا تعي شيئا ولا تعقل من الخوف. وقال الأخفش: جوفاء لا عقول لها، والعرب تسمي كل أجوف خاو هواء. وقال سعيد بن جبير: وأفئدتهم هواء، أي مترددة تمور في أجوافهم، ليس لها مكان تستقر فيه. وحقيقة المعنى أن القلوب زائلة عن أماكنها، والأبصار شاخصة من هول ذلك اليوم. وأنذر الناس، خوفهم، يوم أي بيوم يأتيهم العذاب، وهو يوم القيامة، فيقول الذين ظلموا أشركوا: ربنا أخرنا أمهلنا إلى أجل قريب. هذا سؤالهم الرد إلى الدنيا، أي ارجعنا إليها نجب دعوتك ونتبع الرسل. فيجابون: أولم تكونوا أقسمتم من قبل حلفتم في دار الدنيا ما لكم من زوال عنها، أي لا تبعثون. وهو قوله تعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. وسكنتم في الدنيا في مساكن الذين ظلموا أنفسهم بالكفر والعصيان، قوم نوح وعاد وثمود وغيرهم، وتبين لكم كيف فعلنا بهم. أي عرفتم عقوبتنا إياهم. وضربنا لكم الأمثال، أي بينا أن مثلكم كمثلهم. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم، أي جزاء مكرهم. وإن كان مكرهم، قرأ علي وابن مسعود: وإن كان مكرهم، وإن كاد، حط نفسه تصحح، وإن كاد مكرهم بالدال. وقرأ العامة بالنون: لتزول منه الجبال. قرأ العامة لتزول بكسر اللام
الأولى ونصب الثانية. معناه وما كان مكرهم. قال الحسن إن كان مكرهم لأضعف من أن تزول منه الجبال. وقيل معناه إن مكرهم لا يزيل أمر محمد صلى الله عليه وسلم الذي هو ثابت كثبوت الجبال. وقرأ ابن جريج والكسائي لتزول بفتح اللام الأولى ورفع الثانية. وقرأ ابن جريج والكسائي لتزول بفتح اللام الأولى ورفع الثانية. ومعناه إن مكرهم وإن عظم حتى بلغ محلا يزيل الجبال لم يقدروا على إزالة أمر محمد صلى الله عليه وسلم. وقال قتادة معناه وإن كان شركهم لتزول منه الجبال، وهو قوله تعالى وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. ويحكى عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه في معنى الآية أنها نزلت في نمرود الجبار الذي حاج إبراهيم في ربه، وذلك أنه قال إن كان ما يقول إبراهيم حقا فلا أنتهي حتى أصعد السماء فأعلم ما فيها، فعمد إلى 4 أفرخ من النسور فرباها حتى شبت واتخذ تابوتا وجعل له بابا من أعلى وبابا من أسفل. وقعد نمرود مع رجل في التابوت ونصب خشبات في أطراف التابوت وجعل على رؤوسها اللحم وربط التابوت بأرجل النسور فطرن وصعدن طمعا في اللحم حتى مضى يوم وأبعدن في الهواء. فقال نمرود لصاحبه افتح الباب الأعلى وانظر إلى السماء هل قربناها؟ ففتح الباب ونظر فقال إن السماء كهيئتها. ثم قال افتح الباب الأسفل وانظر إلى الأرض كيف تراها؟ ففعل فقال أرى الأرض مثل اللجة والجبال مثل الدخان. فطارت النسور يوما آخر وارتفعت حتى حالت الريح بينهما وبين الطيران. فقال لصاحبه افتح البابين، ففتح الأعلى فإذا السماء كهيئتها، وفتح الأسفل فإذا الأرض سوداء مظلمة. فنودي أيها الطاغية أين تريد؟ قال عكرمة كان معه في التابوت غلام قد حمل معه القوس والنشاب فرمى بسهم فعاد إليه السهم متلطخا بدم سمكة قذفت نفسها من بحر في الهواء. وقيل طائر أصابه السهم فقال كفيت شغل إله السماء. قال ثم أمر نمرود صاحبه أن يصوب الخشبات وينكص اللحم ففعل. فهبطت النسور بالتابوت فسمعت الجبال حثيث التابوت والنسور ففزعت وظنت أنه قد حدث من السماء وأن الساعة قد قامت فكادت تزول عن أماكنها. فذلك قوله تعالى وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. هذه ليست بشيء. نعم. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. الإسرائيليات والكلام. نعم. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله بالنصر لأوليائه وهلاك أعدائه. وفيه تقديم وتأخير. تقديره ولا تحسبن الله مخلف رسله وعده إن الله عزيز ذو انتقام. قوله عز وجل يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقفنا على قول الله عز وجل رب اجعلني مقيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. سبق معنا في الدرس الماضي أن ذكر إبراهيم عليه السلام في هذه السورة وبيان لما امتن الله عز وجل به على عباده من التهيئة والإرهاص لخروج هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الذي الله عز وجل جعل مبعثه من مكة، والتي لم تكن قبل فيها
أحد ولا فيها سكن، لكن الله عز وجل اقتضت حكمته أن يكون هذا المكان هو مخرج النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم. فأرسل الله عز وجل إبراهيم بأمر منه هو وابنه إسماعيل، وابنه إسماعيل رضيعا كما سبق معنا، وأم إسماعيل هاجر عليه السلام، خرج بهم إبراهيم عليه السلام بأمر إلهي إلى هذا المكان الذي هو مخرج النبي صلى الله عليه وسلم. فالأمر يتهيأ قبل ذلك بكثير، حتى إن الله عز وجل ذكر عن إبراهيم عليه السلام وإسماعيل عليهما السلام أنهما بنيا البيت ورفع القواعد، وفي هذا كما سبق معنا فيها دليل على أن البيت قد بني قبل ذلك، وأن إبراهيم عليه السلام أمر أن يأخذ ابنه مع أمه إلى هذا المكان الوادي الذي ليس فيه زرع ولا فيه إنس ولا فيه أحد، مكان محدد سبحان الله. فهذا المكان الذي أمر إبراهيم عليه السلام أن يذهب بابنه إسماعيل ومع أمه زوجته هاجر عليهم السلام إلى هذا المكان الوادي الذي غير ذي زرع، كما سبق في الآيات من قول إبراهيم عليه السلام، من قول الله عز وجل على لسان إبراهيم: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. فهذا المكان الذي ليس فيه زرع هو بيت الله المحرم، عند بيتك المحرم، يعني قد حرمه الله عز وجل، كما سبق معنا في الدرس الماضي في الحديث الصحيح المتفق على صحته: إن الله حرم هذا البلد، بلد الحرام، قالها الرسول صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع يوم خلق الله السماوات والأرض. فهذا المكان المقدس المعظم عظمه الله وجعله مكانا للبيت، ثم جعل النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم الذي يختم الله به الرسل وبرسالته الرسالات سيخرج من هذه الأرض. وقد كانت الأنبياء في بني إسرائيل تخرج من أرض فلسطين، فإن كل الأنبياء عليهم السلام كانوا من ولد إبراهيم، كما قال الله عز وجل: وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب. ففي ذرية إبراهيم عليه السلام النبوة والكتاب لم تخرج عن ذريته، وهذا إكراما له ورفعة له، فهو أبو الأنبياء عليه الصلاة والسلام، وهو أفضل الرسل بعد نبينا صلى الله عليه وسلم، وهو من أولي العزم من الرسل عليهم الصلاة والسلام. فإبراهيم عليه السلام ذكر الله عز وجل قصته في هذه السورة ليبين ما أراد الله عز وجل من إكرام هذه الأمة بهذا الرسول النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، وإكرام هذه الأمة بأن تكون أمة الرسالة الخاتمة، الأمة العربية، الحكم العربي، وكذلك أنزلناه حكما عربيا. هكذا أراد الله عز وجل. وكما سبق أن إبراهيم عليه السلام جاء إلى هذه الأرض وليس فيها شيء، لا زرع ولا ماء ولا شيء، سبحان الله، ودعا ربه ثقة بربه وإيمانا بما الله عز وجل وعد به، فإن هذا وعد الله، ووعد الله لا يخلف.
فقال كما سبق معنا في الدرس الماضي لما وضع هاجر وإسماعيل وولى راجعا إلى الشام مباشرة، لم يجلس، مجرد ما إن وصل هذا المكان النقطة المحددة التي يعرفها صلى الله عليه وسلم بتعريف الله له، يضع إبراهيم عليه السلام هاجر وإسماعيل وينصرف، فتناديه هاجر عليه السلام: أين تذهب وتتركنا في هذا المكان؟ لا إنسان ولا ماء ولا، فلا يرد عليها لثقته برب عز وجل، خلاص أمر إلهي. ثم ترد عليه السؤال أخرى فلا يرد عليها، ثم يخطر على بالها ما هو الحق في أن الله عز وجل قد أمره بذلك، فتسأله فتقول: الله أمرك بهذا؟ فيشير إليها برأسه أن نعم، فتقول: إذن لا يضيعنا. فهي رضي الله عليها السلام مؤمنة، والله اصطفاها واجتباها من أرض مصر، لذلك جاء في الحديث: إذا افتتحتم مصر فاستوصوا بهم خيرا فإن لهم رحمة، فهم أهل مصر، هاجر أم العرب منهم، فهم خولة العرب. فلما قالت عليه السلام: الله أمرك بهذا؟ فقال: نعم. قالت: إذن لا يضيعنا، لأنها تثق بربها رضي عليه السلام. فرجعت إلى ولدها حتى نفد الماء واشتد العطش بالرضيع، ثم اشتد بها أيضا العطش وهي المرضع. وقد كان إبراهيم عليه السلام كما جاء في الرواية الصحيحة في البخاري أنه لما قافل راجعا وضعهم وقفل راجعا وصار خلف الثنية يعني الجبل بحيث لا يرونه، رفع يديه إلى السماء يدعو. وفي هذه الآيات دعوات كثيرة لإبراهيم عليه السلام، فدعا فقال: ربنا، يعني يا ربنا، دعاء: إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، يعني البيت هذا محدد معروف، قبل أن يكون فيه بناية وقبل أن يكون فيه كعبة، يعني كعبة ما بعد بنيت لكنها موجودة القواعد كما سبق معنا، ولم يأتي الأمر لإبراهيم عليه السلام أن يبنيها، وإنما سيبنيها عليه السلام مع من؟ مع هذا الغلام الصغير الذي سكن في هذه الأرض، كما قال الله عز وجل في سورة البقرة: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل عليهما السلام. فالله عز وجل اختصهما بهذا الفضل العظيم في بناية الكعبة أول ما بنيت، وقيل أنهما عليهما السلام يعني رفع القواعد، والقواعد موجودة من قبل، قيل أن الملائكة هي التي وضعت القواعد، وقيل إن آدم عليه السلام وضع القواعد حتى يأتي الأمر الرباني من الله عز وجل إلى هذا النبي الكريم وابنه إسماعيل ليرفع القواعد ويبنيها. وهذه البناية وهذه الأرض هي التي سيخرج منها النبي الخاتم محمد صلى الله عليه وسلم، فهذه الأمور كلها إرهاصات لمخرجه صلى الله عليه وسلم. فقال إبراهيم في هذه الآية في سورة البقرة: فقال الله عز وجل عن إبراهيم وإسماعيل في سورة البقرة: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، يعني يدعوان ربهما في أن الله عز وجل يتقبل منهما هذا العمل الجليل العظيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك، كذلك دعاء، ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا، يعني هذه ستكون مناسك، وهذه البقاع ستكون فيها المناسك
مناسك عظيمة، مناسك الحج، وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ثم قال ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. هذا الدعاء للنبي صلى الله عليه وسلم، ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام أحمد أن أبا أمامة قال قلت يا رسول الله ما كان أول أمرك أو ما كان أول بدء أمرك؟ قال دعوة أبي إبراهيم. هذه الدعاء الذي دعا به إبراهيم أن يخرج في هذه الأرض نبيا ورسولا وابعث فيهم رسولا منهم. وقد قال المفسرون إنه ما قال وابعث لهم، وإنما قال وابعث فيهم، ليدل على أن البعث لهذا النبي ليس للعرب فقط، بل هو لكافة الناس بشيرا ونذيرا. فبعث فيهم لهم ولغيرهم، للعرب ولغير العرب وللناس كافة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وبعثت للناس كافة، بل وللثقلين حتى الجن الرسول صلى الله عليه وسلم بعث إليهم والتقى بهم ودعاهم إلى الحق وإلى الهدى وإلى التوحيد. فقال أبو أمامة رضي الله عنه قلت يا رسول الله ما كان أول أمرك أو ما كان أول بدء أمرك؟ قال دعوة أبي إبراهيم. يعني أنا نتيجة هذا الدعاء الصادق من هذا النبي الكريم عليه السلام إبراهيم أبو الأنبياء الذي دعا أن يخرج في هذه الأرض المباركة التي قدسها الله وعظمها أكثر مما عظم بيت المقدس التي هي موئل الأنبياء من قبل. فكان الله عز وجل خص هذه الأمة بخصائص جليلة عظيمة كبيرة، وهي هذه الأرض المقدسة، أرض مكة، ثم من بعدها أرض المدينة، الحرمان الشريفان. هذه كلها نعمة من نعم الله عز وجل على هذه الأمة. قال دعوة أبي إبراهيم وبشرى أخي عيسى، فإن عيسى عليه السلام بشر به لأنه آخر نبي قبله، آخر الأنبياء عيسى عليه السلام قبل النبي صلى الله عليه وسلم، فبشر به وذكر الله عز وجل بشارته ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فهذه البشارة بشارة عيسى عليه السلام. ثم قال ورأت أمي أنه خرج منها نور أضاءت له قصور الشام. آمنة بنت وهب رأت رؤيا قبل أن تلد النبي صلى الله عليه وسلم أنه خرج منها نور أضاءت له قصور الشام، وانتشرت هذه الرؤيا في قريش وعبرها المعبرون. وقد جاء أيضا في حديث آخر في حديث حسن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إني عبد الله وخاتم النبيين وإن آدم لمنجدل في طينته. يعني قد الله عز وجل كتب ذلك وبينه قبل خلق آدم، لمنجدل في طينته وسأخبركم بذلك. دعوة أبي إبراهيم وبشارة أخي عيسى ورؤيا أمي التي رأت، وهي أنها رأت نورا أضاءت له قصور الشام. قد فضل الله عز وجل هذه الأمة بهذا المكان وبهذا الاصطفاء وبالزمان أنها تكون آخر أمة يختم الله عز وجل بها الأمم والرسل والرسالات، هي أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فاختار الله عز وجل لها نبيا خاتما واختاره من العرب. وكانت اليهود
يطمعون أن يكون فيهم هذا النبي الخاتم، حتى إنهم ذهبوا إلى المدينة انتظارا لخروج هذا النبي، وكانوا يهددون الأوس والخزرج ويقولون سيخرج في آخر الزمان نبي وسنتبعه، يعني يحسبونه منهم، ونقتلكم قتل عاد وإرم، يهددون به الأوس والخزرج، فهم ينتظرون مخرجه، لكن لما خرج كفروا. سبحان الله، هذا من الحسد، لأنهم لم يرضوا أن يكون من غيرهم. ففضل الله عز وجل هذه الأمة بهذا المكان اللي هو بلد الله الحرام، وختم الله عز وجل برسولها صلى الله عليه وسلم الرسل، وجعل هذه الرسالة عامة للناس كلهم، عربهم وعجمهم، لا كل اليهودي والنصراني. قال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بي إلا دخل النار. فهي رسالة شاملة عامة. ثم قال إبراهيم عليه السلام: ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. فإذا دعا كما أسلفت أن هذه الآيات ذكر الله عز وجل فيها دعاء كثيرا من أدعية هذا النبي الكريم، كما ذكر في سورة البقرة ما دعا به من أن يبعث الله عز وجل في هذه الأرض التي في أرض مكة، وابعث فيهم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. وقبلها قال: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. وسبق معنا في الدرس الماضي أن الله عز وجل لم يكتب لإبراهيم الولد في أول عمره، ومضى زمن طويل عليه لا يولد له، ثم إن الله عز وجل من عليه بولدين، إسماعيل وإسحاق. أما إسماعيل فإنه من هاجر كما سبق معنا في الدرس الماضي، فإن سارة عليه السلام زوجه أهدته هاجر وقالت: لعل الله أن يرزقك بالولد لأنها لا تلد، فحملت هاجر وولدت له إسماعيل. فجاء الأمر سبحان الله من الله عز وجل إلى نقل هاجر وإسماعيل إلى تلك الأرض البعيدة من أرض الحجاز، أرض مكة التي ذكرت في الكتب السابقة بأنها جبال قاران. فالله عز وجل من على إبراهيم بالولد بعد الكبر، فلذلك قال الله عز وجل على لسانه يحمد ربه ويثني عليه بهذه النعمة العظيمة نعمة الولد: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. فأول ما ولد له إسماعيل، ثم إن الله عز وجل أكرم سارة عليه السلام أيضا بالولد، وجاءت الملائكة لتبشرها وتبشر إبراهيم وسارة بالولد. حتى إن الله عز وجل ذكر قصتهما وقصة البشارة في آيات وفي سور عديدة، فصكت وجهها وقالت: عجوز عقيم، يعني إنها عجوز وكذلك عقيم. لكن الله عز وجل إذا أراد شيئا فلا راد لما أراد، فإن الله عز وجل يقول للشيء كن فيكون. فأكرم هذه المرأة العجوز العاقر بالولد بعد ذلك جزاء صبرها وإيمانها، ومن إحسانها لإبراهيم ومن إحسانها لهذه الأمة أن أهدت هاجر له لتلد إسماعيل الذي منه نبينا صلى الله عليه وسلم.
فرزقها الله عز وجل ولدا آخر وهو إسحاق. فإسحاق رزق الله به إبراهيم وسارة، ولكن بعد 13 سنة، بعد 13 سنة من إسماعيل، فبينهما زمن. أثنى على ربه عز وجل بما أنعم الله عز وجل عليه من نعمة الولد بقوله: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. وهكذا الله عز وجل يبتلي عباده وأولياءه وأنبياءه، فقد ابتلى إبراهيم عليه السلام بأن لا مضى زمن طويل من عمره وهو لا يولد له، ومعلوم محبة الإنسان للولد، لكن الله اقتضت حكمة الله أن يتأخر هذا الأمر لحكمة بالغة. ثم لما ولد له جاءه الأمر أن يذهب به إلى مكة، سبحان الله، وهو رضيع، لم فرح به، لكن جاء الأمر يأتمر بأمر الله ولا يخالف ما يأمره ربه عز وجل. فرح بهذا الولد، ثم أمر أن يذهب به ويبتعد عنه، سبحان الله، فهذا ابتلاء. ثم لما بلغ السعي معه يأتي الأمر بالذبح، سبحان الله. فهي ابتلاءات لهذا النبي الكريم عليه السلام. وذكر الله عز وجل قصة الذبح، قصة أمر الذبح في سورة الصافات. والحق الذي لا مرية فيه أن الذبيح إسماعيل، ما يدل عليه من الأدلة الكثيرة من القرآن، السنة، والتاريخ كما يقال، والجغرافيا. كيف الجغرافيا؟ أين كان إسماعيل وأين وجد إسماعيل؟ في مكة، والذبح كان في مكة، حتى إن قرني الكبش الذي فدي به إسماعيل بقيت معلقة في الكعبة إلى أن ضربت الكعبة بالمنجنيق في عهد الحجاج واحترقت، فاحترق القرنان، وهذا معلوم وموجود. وإنما الذي جعل بعض الناس يقولون إنه إسحاق هو الأخذ بالروايات الإسرائيلية، والروايات الإسرائيلية ينبغي أن ننتبه لها، كما في هذه الرواية التي مرت معنا واضح أنها إسرائيلية وليست ليس لها فيها شيء من النكارة، فيها أن النمرود أخذ النسور ورقى في السماء. لا يمكن أن يكون. وما ذكر كله من الإسرائيليات التي يذكرها بعض الكتب، وينبغي أن لا نذهب إلى الإسرائيليات، فإن الإسرائيليات فيها كما هو النبي صلى الله عليه وسلم أخبر قال: حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. أن لنا من موقف من الإسرائيليات على 3 أمور أو 3. ننظر في الإسرائيليات في 3 أمور. الأول أن توافق ما عندنا فنأخذ به، أو تخالف ما عندنا فنرده، ألا تخالف ولا توافق فنحدث عنه، وهو الذي قد جاء الإذن بقول النبي صلى الله عليه وسلم: فحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. لكن إذا كان فيها نكارة فإنها ترد، فبعض الروايات فيها نكارة وفيها غرابة، وحيث أنها ليس لها أسانيد قوية، ثم أنها إسرائيلية فترد. فلهذا من الإسرائيليات التي ذكرت القول بأن الذبيح اسمه إسحاق، حتى إن يهوديا
أسلم في عهد عمر بن عبد العزيز وحسن إسلامه، وكان يحضر مجلس عمر بن عبد العزيز، وكان مجلس عمر بن عبد العزيز مجلس علم. فذكر في مجلسه هل الذبيح إسماعيل أو إسحاق، كما هو معروف أنه فيه أقوال، مع أن القول الراجح الذي لا مرية فيه كما ذكره ابن كثير رحمه الله في تفسيره أنه إسماعيل عليه السلام. فقال هذا اليهودي لعمر بن عبد العزيز: يا أمير المؤمنين، لا يغلبنكم يهود على أن الذبيح إسحاق، فهو والله إسماعيل، وإنه لموجود عندنا مكتوب عندنا أنه إسماعيل، ولكنهم حسدوكم أن يكون الذبيح إسماعيل، فإسماعيل عليه السلام هو الذبيح. فقال إبراهيم عليه السلام في هذه الآية: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. وهذا يدل على أنه كان يدعو ربه عز وجل في أن يرزقه الولد، لكن لم يكتب الله عز وجل له الإجابة إلا متأخر، وهذا في عزاء لمن دعا وتأخرت الإجابة، فإن لله في تأخيرها حكمة، قد يكون لله في تأخيرها حكمة، فإذا دعوت فلا تستعجل. هذا إبراهيم عليه السلام دعا ربه عز وجل بالولد، لا شك أنه دعا، وهنا قال إن ربي لسميع الدعاء، لكن متى تحققت الإجابة؟ قيل عمره 99، ولد له إسماعيل وعمره 99، وولد له إسحاق وعمره 112، وهنا قال الحمد لله الذي وهب لي على الكبر. فالإنسان يدعو ولا يستعجل، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. فالاستعجال في الدعاء أن يستعجل الإنسان، يحسب أنه إذا دعا مباشرة يقع الإجابة، لا. إذا كان هذا نبي الله إبراهيم عليه السلام يبقى فترة طويلة من الزمن وهو لم يولد له، فيولد له بعد الكبر، وهو إبراهيم الخليل، ثم يقول حامدا ربه عز وجل: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء، يعني يثني على ربه بدعاء بما استجاب له من الدعاء على أن رزقه الولد، فكان يدعو بذلك. ونقف على قول الله تعالى: ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد.